رائد من رواد المخترعين المسلمين، ولربما هو أعظم علماء لبنان بالقرن الماضي. نابغة لبناني الأصل، واصل خطى من سبقه من قدماء العرب أسياد العلوم والتكنولوجيا. تتلمذ في بيروت ومنها إلى العالمية، حيث أبهر عقول الغرب في معقلهم. الولايات المتحدة الأمريكية، بل وفي أفضل الجامعات بأمريكا والشركات العالمية ذات الصيت الواسع. أذهل الكل أينما حطت رحاله، حتى تعددت ألقابه، من فتى العلم الكهربائي إلى أديسون الشرق. تجرأ على أعقد نظريات أينشتاين بالوقت الذي عجز فيه العباقرة آنذاك عن فهمها. ومن عام إلى عام تطورت اختراعاته وتعددت إنجازاته، فكثرت الجوائز وتحطمت الحواجز. فبات طموحه نهضة العرب وتحويل الصحراء العربية إلى جنة على وجه الأرض. المخترع الملقب بأديسون العرب لامس الشهرة فواجه الموت، وأصابع الاتهام تحوم حول نظرية مؤامرة غامضة. فمن هو؟ وكيف كانت نهايته بالضبط؟ هذا ما سنجيبك عنه ضمن قصة أخرى تحكي لك مدى عظمة العرب في مجال الاختراعات. علامة لبنان.